كيفاش تقدر دير دراهم في الجزائر؟ راح نمد لك ثلاثة مجالات اللي راهم اعلى الربح حاليا ويقدروا يدخلوا لك مبالغ محترمة شهريا ولا اسبوعيا. تبع معايا la vidéo حتى الاخر. المجال الاول واللي نبداو به واللي هو مجال التجارة الالكترونية. الناس كامل راهي تهضر عليه، بصح يليق عليك انت تبداه قبل ما 2024 ولا 2025. تبداه دوكا، تبدا تقرا عليه وتبدا تدخل في السوق. الحاجة ال deuxième واللي هي العملات الرقمية، العملات المشفرة راه عليها ضجه كبيره، بصح واجني عندها مستقبل كبير والناس كامل راهي تتبنى في هذه العملات مثل البيتكوين والايثيريوم والى اخره. المجال ال troisième واللي هو ال marketing، التسويق. يليق عليك تتعلم هذه المهارة، انك انت مهما اذا تعلمتها روحك راح تفيد بها روحك، تولي تسوق على المنتجات ديالك، راح تولي دير des sponsors روحك انت. التسويق مهم جدا، وكامل الناس اللي راهي تخدم تجارة ولا في العملات ولا اي عندك مشروع يليق عليك تتعلم وتسوق له. اتعلم هذو ثلاثة صوالح ولا خير مجال واحد وطغى فيه، ابدا فيه وراح تنجح ان شاء الله بربي، وراح يولي عندك مدخول شهري. وما تنساش برك ديرنا enregistrer هذا الفيديو، بالك تحتاجوه مرة جاية. السلام عليكم، تلاقوا فيديو جديدة، peace.